السلام عليكم. المهم في هذا la vidéo ان شاء الله غادي نشوفوا الهنود كيفاش كيديروا واحد المسابقة باش يربحوا قرعه ديال الزيت، يعني غادي تشبعوا ضحك وفيديو طيب ان شاء الله. تبعوا من الاول حتى الاخر، ما تنساوش تخليو partager، like، تابعوا الفيديو، خدموا الفيديو. المهم اللاعب الاول هو هذا اللي لابس جاكيطه حمراء. شوف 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 شوف، على بدا يطيح قرعه، محاش يعطي شي حاجه، وقيلا عطاه قرعه صغيره، تعامل معاه، عطاه قرعه ديال الزيت، وقيلا كنظن هذاك الزيت. هاد اللاعب الثاني، يعني الا كملتي دوك الدورات كاملين وما طيحتيش شي قرعه، يمكن تاخذ قرعه كبيرة ديال الزيت. شوفوا هذا باقي مخلوع. المهم ها هو غادي، يلا زيد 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 زيد. ها هو طيح قرعه، ما يمكنش. لا صراحة هاد اللعيبة خصنا نديروها في المغرب ونقولوا الحمد لله. شوف شحال ديال الناس مجموعين يعني باش على قبل قرعه ديال الزيت. يعني حنا يعني عندنا الخيرات الحمد لله، الانسان خاصو يحمد الله ويشكرو عليها. ها هو هذا غادي، يعني فاش الدورة الاولى، دابا غادي في الثانية. طيح قرعه، حتى هو غيعطي قرعه صغيرة. المهم ما كيمشيوش بلاش، هذا هو l'essentiel في هذا الفيديو، يعني ضروري كيعطيهم شي لعيبة. Very good، يلا سير على الله يسعد الهنود. هاد شي فيديوهات عالم والله. يلا سير سير، هذا خونا باغي يربح القرعة، هذا مصمم عليها، كيبان يوقع هو اللي غيديها. اش بان لكم الخوت، غيديها خونا هذا ولا محال؟ زير هذا باينة فيه كوير. بغيتي دوز هاد المراحل خاصك تكون كوير. طيحها مشى. يلا كاين شي لاعب اخر ولا والو؟ خاصنا شي ميسي هنا. المهم حتى هذا عطاو قرعه صغيرة، المهم ما مشاش بلاش. يلا خونا كيضحك، يعني وقيلا مصمم باش يد هذا الثقة في النفس. يلا سير على الله، يلا سروي. كنظن ما دايرين لهم لا ورق لا والو. المهم هو انك ما خاصكش طيح، ولكن كما كنلاحظوا ان الارضية بحال فيها التراب، بحال ما زاكياش، يعني صعيب باش دوز كره. ها طيحها. والله العظيم واحد يدير هاد اللعبة في المغرب يخربها معاهم فلوس، دير لهم كل واحد يلعب ب5 دراهم. هي راه بحال القمار تقريبا هاد اللعبة. انا كنظن هاد اللعابه كاملين غيكونوا عاطين الفلوس باش يربحوا ديك القرعة ديال الزيت، والله اعلم. عاوتاني هذا طيحها، يلا زيد. هذا هو ال patron ديالهم، هذا هو اللي كيعطيهم القرعة ديال الزيت. يلا سير على الله. لا مول القميجه، يلا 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 مول القميجه باغي يربح صحات. يلا يلا خويا، يلا زيد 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 زيد. الي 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 الي. صافي خو كيشجعوه فيها، بعدا كيشجعوه فيه المشجعين ديالهم. رقم 2، زيد زيد زيد. الدورة الثانية، زيد زيد زيد. باغي يربح، راه غادي بشوية ولكن الكرة كتهرب ليه. وسبحان الله بحال كتفقد التركيز، قال لي والو هذا زعما قدر يربح هاد الدراري. اش بان لكم في les commentaires؟ متنساوش بارطاجيو فيديو صحابكم ويشوفوا هاد المسابقة الغريبة. وان شاء الله اللي عجبكم بحال الفيديوهات غنبقى ندير لكم فيديوهات بحال ما هادو يوميا على شكل يومي، ولكن خاص نلقى التعاليق ديالكم، les likes، partage، طاكيو صحابكم وقولوا الحمد لله على نعمة الإسلام والبلاد ديالنا، الحمد لله. زيد قال صافي دوك هو اللي غادي يدير القرعة هذا. اش بان لكم؟ غيدير ولا لا؟ انا قلت قال هو اللي غيدير، نتوما اش قلتوا الخوت؟ خليو لي في الكومونتيرات قبل ما يسالي الفيديو، غيدير ولا لا؟ يلا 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 يلا. زيد زيد زيد. ناري ناري غيدير لهم رزقهم. معلم معلم معلم. تا القرعة ديال الزيت مبروك. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم اخويا.